كيفاش هادشي modéré؟ هذاك الشيء شويه خفيف. 10 غيمات. اه صافي. كيضحك. ما قاطعت ما قاطعت مرة قول لي نتنخواو على قول لي انت الشراب الكارو ما كتكميش؟ لا. اشرف صافي. ايوا دابا بحكم الخدمة ديالك خاص يكون عندك في بلاصة الخاطر جوج خواطر باش تهضر مع les clients، باش كذا باش كذا، كيخاصك تكون soulagé مزيان. كتخدم وانت alcoolique؟ انا ماشي alcoolique. غير شوية د الخاطر بحال السنوس اللي كديري، غير شوية د الخاطر وصافي. انا كنت راسي لا يطيح. شحال تقريبا واش كتشرب يوميا؟ لا غير لا قطعت، غير ما راش يكون قلت قدام ال PC ديالي خدام هنا ولا كنجاوب في التليفون، نقدر داكشي soft خفيف، فهمتي. دابا دير شي لقطة ولا ما ديرش؟ صباح. لا دابا ما كاين حتى حاجة. لا. ماشي. واخا قول لي بالنسبة للصلاة كتصلي ولا لا؟ كنصلي وكنقطع، يا ربي تسمح لي، mais عندي ارتباط مع الله سبحانه وتعالى، يعني ما كان حتى شي حاجة خلق الله. واخا تفضل اخويا هضر مع السيدة، تفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام. كاين حاجة اخرى عاوتاني غادي نقولها، دير tatouage pour te dire. انا عامرة tatouage صراحة. ناري دير نشوف. لا لا انا ماشي حتى لديك الدرجة عاوتاني. هاكا واخا غير في هاد البلاصة بوحدها. الله يغفر لينا. انت عامرة؟ تفضلي السيد. لا لا انا دايرة واحد هنا وواحد في اليد الاخرى وواحد في ظهري، صافي ثلاثة. الله يغفر لينا. صافي بعدا كلشي مزيان؟ الحمد لله، ولكن انا كنحيد فيهم. هو ديك التحيات ديالهم راه صعيب وتيقدر يدير امراض. ماشي ساهل. ايوا ما عندنا ما نديرو. المهم الواعره شناهي؟ الواعره في هادشي كامل شناهي؟ هو اللي ديال الوشام ما يقدرش يتبرع بالدم. غير 6 شهور، غير 6 شهور سير فقيه، غير 6 شهور. لا لا ما يقدرش يتبرع بالدم كاع نهائيا. انا نهائيا لا تبرعتي به. انا سولت طبيب قال لي سيمو الاولى اللي ما تقدرش تبرع بالدم. لا شكون الطبيب هذا؟ هذا راه بغى يخرج عليه عباد الله هذا. في l'hôpital militaire سير فقيه، ماشي لا غير 6 شهور الاولى. لا لا. المهم الله يتجاوز علينا. امين يا رب. اشنو هما الشروط ديالك اخويا؟ الشروط ديالي هو انني ما نكيتيش البلاد.